عليكم شباب زين الحمد لله معكم ليث من قناة ليث فيديو جديد أو مقطع. اليوم يا شباب مقطعنا هو حرب الباب بس ماب جديد وأنا هاي أول مرة ألعب هذا الماب. يا شباب شوف هذا الماب شلون تخطيط خطة وهاي يا شباب. أنتم مستعدين يا شباب؟ هذا الماب يمكن بعضكم هنا راح نلعب قيامة حلو. اوكي يا شباب اول مرة متحمس له يا شباب، متحمس جدا متحمس. يلا ابتدي والله عاد نكمل ما اوكي يا شباب. دحين رجعتني راح اجيب الاغنية. لا الحين اوكي يا شباب. اوكي يا شباب رجعنا لكم الحين. نتكف عليهم قالوا لي حباب الطيكولات لي تتسوي واحد وانا ما لك لا يا شباب انا ما لك لا تبعد ما لك نشوف النص اعتقد النص اوف كورس النص هو اول مرة هذا حمس له نص التنين بس جيب له كذا. اوكي يا شباب دحين اسف على القط. هذا لو وقفته يصير ينتهي الفيديو فلا وقفته ما اقدر بيضتنا تفاكي والله لازم اجيب والله اقسم الله لازم انا يا بلد كان واحد منو والله اصحابي منواب. اوكي ناخذ ماب جديد. هذا ماب جديد
أحللكم بر عاد بر راح أكبر الشاشة يا شباب. اوكي يا شباب هسه انا حاليا اقولكم هالشي يا شباب انه مات التصوير 15 دقيقة هو بعد مات هذا 15 دقيقة بعد انا ما اقدر اتحكم فيه. يا شباب لا تحطوا لايك اشتراك بالقناة واقولكم مع السلامة. بس ما راح انهي المقطع بس اقولكم مع السلامة لان هذا ما اريد اشوفه اريد اكبركم ان شاء الله. فيا شباب اعذروني الى يعني الفيديو على ساعة راح ياب اعذروني كلش راح اطلع يا اخي شنو. اوكي يا شباب ما العب واحد. اوكي مثل ما حطوا لايك واشتركوا بالقناة. راح اقول لكم هسه مع السلامة. ما راح اقفل الفيديو بس يعني مالتي هذا مالتي مالت تصوير الشاشة يا اخي. اوكي مالت تصوير الشاشة يعني خلطان اوكي بس صغرها احسن والله احسن مني بالاخر ما اوكي لان انا ما دورت مالتي. يا شباب يا شباب لاقي يطلع لكم هنا يعني بس انا يطلع لي ما يطلع افضل يا شباب لان يا شباب كتبوا لي بالوصف باعني ارجوك حتى لو ما تبي تشترك بس اكتب لي بالوصف برنامج ثاني اصور بيه احسن من هذا يعني. ويابي شوي وقت شقد ما تريد يصور لك اريد بس برنامج ثاني حبار من بسم بالله والله الله يعطيكم العافية لي تابعني ارجوك والله يجون انا هواي مشاهدين بس اكثر مقطع كان هواي مشاهدين بيت 30 مشاهد يعني هاي اكثر مقطع 12 والله اني فيك والله ولا لا تي لا
أجل مريت أجل مريت والله ما خليك والله ما خليك أنا يا عامر والله ما خليك والله ما خليك أجيب بول أجيب إيجيبت بس بول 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 بس بول اليوم رايح صامولي صامولي عملية الغدار ألعب دايما بالنار الشباب وصلنا لنهاية مقطع، تحط لايك وتشترك بالقناة ومع السلامة.